الكويتية للمتحدث على المايك ابو جبل مجاهد واسط. ثواني شغل لكم لحن الله سخام وقندره. هذا عبقري مبلش وياكم من البداية. اخ القهبة طلع الولد صاحبه صار لي ساعة بصم عليه، بس هاي وحدة يا والامام علي. انا كسرت مايك هاي هنا الولد مجمز عليهم. هاي هنا والله قلت له جايك، قال لي هار بالكوت وعيونك وربعك تناطر. قلت له جايك، جيت هنا واحد اثنين ثلاثة، بعد الاثنين صرفت صمت، صارت واحد بواحد اثنين باثنين. صعد هنا دمار، صعد عليه. انا ردت اكسر مايك بس كسر دمار. لا بعد قلبي هنا كسر مايك دمار. استمرينا هنا كان يطفر هو يا بعد قلبي، نحسب المايكات. هذا واحد، هذا اثنين، هذا ثلاثة، هذا أربعة، هذا خمسة، هذا ستة. يلا جانب واحد. صار خمسة مايكات باثنين بثلاثة يجينا بواحد. هاي كلها اثنين اثنين ثلاثة ثلاثة يجينا بواحد. صرخت صرخ يا بعد قلبي. هنا رجع دمار، رجع يبصم، ما اعرف دمار شافط، ما اعرف دي دمار ابن الكوت يا بعد قلبي. مستمرين هنا نحن. سامي لا سمع صوته ولا هاي، والله العظيم الولد طلع صاحبي وبصم علي، بس لا على واحدة ضام الهياس صرخة بالشحاطة والإمام علي. ها هنا قدامكم يا بعد قلبي، اجيب واحد يجيني باثنين، اجيب اثنين، اجيب اثنين يجيني بواحد. شنو يجيني؟ صرفت صرف والإمام علي، بس انا ما ادري بي صاحبي. هنا انا كسرت مايك يا بعد قلبي.